الله وبركاته. السلام عليكم حبايبي طلاب سنة 6. معايا النهاردة أول درس من دروس العلوم، وهنشوف النهاردة الدرس بيتكلم عن ايه. هنشتغل من كتاب سلاح التلميذ ان شاء الله. تابعوا الفيديو لحد ما نشوف الدرس بيتكلم عن ايه. زي ما احنا شايفين هنا الدرس بيتكلم عن انتقال الطاقة من خلال المية، يعني انتقال الطاقة، دورة المياه في الأرض، وطريقة اكتساب الطاقة وطريقة فقدها، وهنعرف بقية الدرس بيتكلم عن ايه. كملوا معايا الفيديو للآخر. أول حاجة بتكلم عن دورة الماء باستخدام حالة لأخرى كجزء من سلسلة العمليات المعروفة باسم دورة المياه. يعني هيتكلم عن دورة المياه في الأرض، بتتكلم بتشتغل ازاي، ودورة المياه أصلا بتطلع منين وتنزل تاني، ويعني يعتبر سلسلة بتكمل بعضها. أول حاجة زي ما احنا شايفين هنا اهي، هنا اكتساب الطاقة، يعني هنا ضوء الشمس اهو نزل على المسطحات المائية، فبالتالي الحرارة دي عملت على اكتساب طاقة وخرجت من هنا بخار ماء، طبعا طلع للسماء، عمل تكثف سحب زي ما احنا قلنا اهوت، وهي مع تخابط السحب مع بعضها او ارتطام السحب مع بعضها هيعمل على عملية نزول الماء مرة أخرى للمسطحات تاني، ودوت بيبقى عملية فقد الماء أو عملية فقد الطاقة. زي ما شفنا قلنا دورة المياه هي العمليات التي تأتي زي التبخر، التكثف، الهطول، جريان السطحي. يعني ايه التبخر؟ يعني زي ما احنا كنا لسه بنقول هو تبخر المياه من المسطحات المائية بفعل الحرارة أو بفعل ضوء الشمس. والتكثف ان هي تكثفت، عملت تكثف سحب هنا. والهطول طبعا اللي هو هطول الامطار لنزولها مرة اخرى. والجريان طبعا زي ما احنا شايفين هنا جريان الماء في المسطحات المائية. طيب لما نيجي نعرف كل حاجة فيهم، ادي التبخر معايا، يعني تحول الماء من الحالة السائلة الى الحالة الغازية. تحول الماء من الحالة السائلة الى الغازية، اتبخرت يعني اتحولت من سائل طلعت على شكل غاز، غازات فوق يعني على شكل سحب. طيب التكثف يعني ايه؟ هو تحول الماء من الحالة الغازية الى الحالة السائلة. لما اقول تكثف يعني هي تبخرت وطلعت عندي اتكثفت على شكل سحب، يعني اتحولت من الحالة الغازية إلى حالة سائلة، نزلت تاني زي ما كنا بناخده قبل كده، إن أنا لما أعرض الماء إلى درجة حرارة مرتفعة وأعرضها للوح زجاجي لبخار الماء اللي هيطلع من المية، اللي هيحصل على اللوح الزجاجي، اللوح الزجاجي هيعمل عملية تكثيف للمياه، فبالتالي هينزل لي المية تاني من خلال ايه؟ ان هو تقابل بسطح بارد، والبخار الماء قابل السطح البارد اللي هو اللوح الزجاجي، وبعد كده نزل على هيئة ايه؟ نقاط ماء او امطار، على حسب طبعا المياه نازلة منين. طيب عندي هنا الهطول اللي هو تساقط الماء على الأرض في شكل مطر أو قطرات مطر متجمدة أو ثلج أو برد. المهم إن هو قطرات الماء اللي طلعت للسحاب على هيئة بخار ماء تجمعت في السحب هنا على شكل سحب، ونزلت على شكل أمطار أو قطرات مطر، او طبعا متجمدة زي اللي بيبقى في القطبين، او على هيئة سلوج. ساعات الدنيا لما بتشتي عندنا بنلاقيها في شكل كور ثلج صغيرة كده جدا، ديت برضو بتبقى على هيئة ثلج، دي برضو من شكل المياه اللي في شكل هطول. طيب الجريان السطحي، ايه هو الجريان السطحي؟ الجريان السطحي زي ما هو معرفه هنا، هو بيقول ان هو تحرك الماء على سطح الارض. يعني الماء بتتحرك على سطح الارض سواء في جداول او في انهار او في بحيرات، زي ما احنا بنشوفها كده ايه، بتجري وبتعمل زي تموجات بسيطة جدا، هو ده اللي اسمه الجريان السطحي. طيب لما اجي ابص لكيفية حدوث التعريفات كلها اللي عندي دي او اشكال دورة المياه، لما ابص للتبخر احنا طبعا عرفناه. طيب لما نبص لكيفية حدوثه، هو طبعا حصل من تسخين الشمس
سطح الماء أو من تسخين الشمس للمسطحات المائية، وطبعا سواء بحيرة أو محيط أو أنهار، أيا كان هو المسطح المائي إيه، المهم إن هو تعرض لحرارة الشمس فبالتالي اكتسب طاقة وحصل له عملية تبخر. طيب لما أجي أبص على التكثف عندي عرفناه إن هو تحول المية من الحالة الغازية للحالة السائلة. حصل ازاي الكلام دوت؟ هقول لما ارتفعت درجة حرارة الماء وتحول الى بخار، اصبح في الغلاف الجوي، فكده هو فقد طاقة لانه هو تعرض لسطح بارد وهو الغلاف الجوي. هو اكتسب حرارة من الشمس وبقى كده اكتسب حرارة وطلع لبخار مية. بخار المية ده اتعرض لسطح بارد وهو ايه؟ الغلاف الجوي. اتعرض لسطح بارد وهو الغلاف الجوي، فبالتالي هيفقد الطاقة وهيتكثف من خلال السطح البارد اللي هو تعرض له، وهينزل تاني على هيئة أمطار بعد ما تكون لشكل سحب. طيب ايه هو الهطول؟ الهطول زي ما قلنا ان هو تساقط الماء على شكل مطر او قطرات تلج. طبعا دوت حصل ازاي؟ حصل لما قطرات الماء اللي ارتفعت في الهواء على هيئة سحب